Toujours sport fort fort. يجينا والمهبولة، كاميرا راها تدور، يعرف خويا واش تقول. مرحبا بكم معنا في عدد جديد لاستوديو سبور. ضيفنا اليوم او ضيفتنا والضيفه الشرفيه تاعنا هي مشاهده ويشوف بلا ما نقول. مرحبا بك بيونا، مساء الخير. الله يسلمك، مساء الخير خويا. C'est un plaisir. Tout le plaisir est pour moi، الله يسلمك. اول مرة في un plateau sport؟ اول مرة، oui. يعني المشاهد راح يعرف اليوم يكتشفك في domaine واحد اخر. Oui، pourquoi pas. بارك الله فيك. كاين زوج معنا راح نقدموهم. كاين اولا معنا زميلي وصديقي جمال رشدي، بارك الله فيك على الحضور، مرحبا بك. مساء النور و je suis très heureux d'être en compagnie de Biyouna, Mohamed et toi-même. جمال اللي هو bon غني عن التعريف parce que هو ثاني اللي في la télévision، il est consultant، محلل رياضي. كذلك يحضر معنا اللاعب السابق لعدة فرق عبد الكريم يرمش، مساء الخير. مساء الخير خويا. اذا موضوع الحصة تاعنا اليوم راح يكون حصيله البطولة الوطنية اللي غلقت ابوابها البارح. اولا لاول مرة peut-être في البطولة الوطنية تاعنا des cas de dopage. Il y a eu, je pense qu'il y a eu quatre cas, ou pratiquement quatre suspensions de 4 ans chacun. C'est quand même assez fort. نروح ندور البيونا. بيونا، تبعي شوية ال championnat تاعنا؟ ايه، نتبع كي تلعب l'Algérie مع كاش بلاد. هذه ما يحبس، واش نقول لك، cardiaque نولو. انا نعرف عليك، سمعتك انك تتكلمي بزاف على فريق شباب بلوزداد CRB، انت مناصرة تاع انا الشباب. زايدة في بيلكور. كانت تخاف في بيلكور يضربوها. او. C'est pour ça تحب ال CRB. يضربوك يضربوك على الراس ان شاء الله يا وليدي. علاه يضربوني؟ حومتي، ولاد حومتي كاع يحبوني. Tu es malade نتايا ولا؟ ايا هضر هضر نتايا، داك يهضر يوجعني راسي، دوك نروح نضرب الدوليبخان. بيونا، راح نتكلموا شوية نقولوا l'actualité تاعك. عندك بزاف ما خدمتش مع ال ENTV بيونا. ايه، ça fait longtemps، نستنى يعيطوا لي. ولا تسنى يعيطوا لك ما؟ وعلاه ما يعيطوليش؟ انت كي مشرك الفم، علاه ما يعيطوليش؟ علاه؟ ما يعيطولكش parce que خلاص، c'est bon. واش خلاص؟ اسمع هذاك. Périmé. خلاص، c'est bon. تاع عداري نتايا. مانيش عداري. والله غير عداري. انا مانيش عداري. والله العظيم غير عداري. انا عداري، مانيش عداري. وينك عارف نتايا واش بيني وبين الاذاعة؟ الاذاعة احنا بناتها، ما عيطوليش ما عيطوليش، يجي نهار يعيطوا لي. وقت كانوا يقدروا يعيطوا، كي يحبوا يعيطوا لك يعيطوا لك، كي يحبوا ما يعيطولكش ما يعيطولكش، parce que كان صابوك تمدي كانوا يعيطوا لك بيونا. هيا كمل معنا ولا رمناك هنايا من هنا. انا اللي نروح ماشي انت. انا اللي نروح. روح منك نروح، هاي طريق قدامك، روح. صباح هو تخافي وتخافي وتكذبي، ايوا c'est quoi ça؟ احترم شوية. بصح ما تهضرش عليا انت، احكم قدرك. انا نهضر معك، انا نهضر مع يماك ما كان ما تدخلك. اسمع، اي. اي، نهضر مع يماك ما كان ما تدخلك. اسمع اسمع. انا نهضر مع يماك ما كان ما تدخلك. انا نهضر. خرج. انا نهضر مع يماك ما كان ما تدخلك. يا يقول لك حنا on est des sauvages، on est pas des sauvages. ما كان ما تدخلك. جيناش باش احنا ما يدخلوا، بصح انا نهضر معاك بيونا وما يهضرش، يدير لي هكذا ويدير لي هذا، يدير يحلف فيا. يحلف فيك وليدي، يحلف فيك. خويا، invité d'honneur تاعنا الله يسترك، invité d'honneur تاعنا الله يسترك، ما تخسرليش l'émission، الله يسترك الله يسترك الله يسترك. ايه، يحب يشيع. يعطيك الصحة. اسكت، شوف بعد الحين. انا نهضر معك، نهضر معك دقيقة، اروح نهضر معك. إيه. واش كاين؟ ما هضرت معك انا. هضر par respect خويا. انا ما هضرت. انا تشوف فيها كذابه انت. انا مانيش كذاب، بصح ما كان ما تدخلك انت، ما كان ما تدخلك، ما كان ما تدخلك. واش راك معول؟ واش راك معول؟ ضربيني. ايه، خلعتك صحتك، خلعتك صحتك. هيا طارق لك ليه، هيا روح ليه. راك تشوف يا خويا، علاش هكذا؟ علاش توصل؟ رحم بابك، علاش يا ابراهيم؟ علاش يا خويا؟ جينا بالعز حتى ولينا بالدز. انا بصح راني نهضر معاه ما تدخل. راني نهضر معاك. لا بصح كيف رحت تقونفلي عليه؟ او حبس. ماشي la faute تاعو بيونا، لو كان la faute تاعو حنا نقولوا ماشي la faute تاعو. قلوب، بصح راني نهضر معاك، بيونا وما يهدرش. ناس c'est بيونا. normal يديه النيف على بيونا يماه. ما تجيبش باش c'est يضرب الناس. normal وليدي. يبكي على راسه يبكي. يا ودي هذاك كي خوك على الشيطان على راحتك. جوزي منا، جوزي منا يا راح. لا لا، هذاك خوك هذاك، انا على الشيطان، انا على الشيطان. ها شبيه قلبه معمر، قلبه واش داروا له في الدار هذا سمع. هيا خلاص، لا لا، اسمح لي وليدي. ها يا شوف شوف، سبحان الله. ها اسمح لي. ها يا سيدي، ها. ها يا اسمح لنا. شوف انت يا سليم، ومن بعد رجلي الكلافه هكذا تبكي رجاله شماته. صاي وليدي، خلينا نكملوا هذا الاخرى. ها يا سيدي. لا لا، شت بكيتو. قلبك كبير بصح، والله غير قلبك كبير. والله غير قلبك كبير. باش نشوف الرجال يبكيو هنايا، la vérité. بصح حلف فيك. كريمو كريمو خويا، ما حلف، لا لا. جدي اللي تبهدايا في les tournages، لا يما تماك ما نزيد نجيبك معايا. شماتة. بيونا بيونا، انا ما غدتنيش، غدتني عمري. علاش؟ parce que كي ضربتني بالبلغه، علاش ضربني بالبلغه؟ كي ضربتك ها يا سيدي، نعطيك البلغه واعطيني ضرب. ها نعطيك البلغه، هاك وليدي برد زعافك. انا ما نضربش نساء، انا ما نضربش نساء. ماشي مرا، انا راجل. انا ما نضربش، انا ما نضربكش، عيب عليا ما نضربكش انا. يا صحة وليدي، سمح لنا، انا رايحين في الطريق كش ما يصرى فينا، ما تدعيش علينا. صحة وليدي، صح والله. الله غادني كي بكى والله. بيونا ما نجموش، جبناك ضيفة عندنا وما نحكوش شوية على الفريق الوطني، surtout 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 هذيك الضربة تاع مصر. شفاي. كشكشها يا خويا ما تعرضهاش. قالوا احنا شحاتة ضربناهم بثلاثة يا خويا. ماشي كاع les artistes كاع راحوا لمصر. انا في مصر، في مصر انا. اسمع يا راس الشحم، اسمع دوك نزيدهم بكوك ثاني. شوف انايا في مصر كي صرا الاخر هذاك الماتش هذاك، واش داروا؟ داروا وجهي في الكوخ تاع جواق. قالوا لهم هذا واش كاين فن في الجزائر، parce que هما حاسبين روحهم هما ام الدنيا. إلا هما ام الدنيا، حنا جد بابات بابات باباه. حنايا il vaut mieux les Algériens nous avoir amis qu'ennemis. Voilà، واش راك تشارك في فمك نزيد نبكيك دوكاتي، دوك نعيط لوليدي. ولا تخاف البليغه. فيديو sport فور فور والبالون راه يدور. يلعب يغني toute option تاعي. Bien sûr toute option. انا وين ترميني انت ديري، شوف يا بيونا تديري وين ياكلوا العباد، وين ياكلوا العباد. اللي كان يبقى. شهر ومن بعد تسيبهم يروحوا لي salut كريمو ça va، يقولوا صحابي. انا وين ترميني تما، ترميني على راسي نطيح على رجليا. لا لا، نقول لك حاجه، والله العظيم هذا عنده كارطه حمراء. جبت واحد مهبول هنايا باش يعمر لنا قلبنا. انا مهبول. لا لا ماشي normal. هيا رحم بابك الفرطاس، كمل رحم بابك، كمل كمل ولا نروح؟ لا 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 لا، ما تروحش. On va passer la rubrique الاخرى. كاين كرسي عندنا، كرسي هنا، une chaise هنايا، كرسي واسمه كرسي الاعتراف. Bon, première question بيونا. Oui. كاش نهار حاوزوك من tournage؟ Non. هاي صونات، هاي صونات، هاي ما كذبتي بيونا، هاكي كذبتي. ها ما تكذبيش بيونا parce que تصوني. بيونا كاش نهار في كاش distribution refusé تي des comédiens يلعبوا معاك؟ Oui درتها. Oui. بيونا est-ce que ت confirmer باللي l'ENTV à un certain moment حقروك؟ يا ودي ماشي يحقروني mais ما نقولوش حقروك، همشوك، داروك à l'écart. Ça se peut, oui. بيونا في ال métier تاعك عندك العديان؟ يا ودي dans chaque métier عندك، قالك شكون عندك صاحب صنعتك. عندي شويه شي حاجه شويه، بصح في الظهر يهضروا وما على بالهمش بلي يجيبوا لي الخبر. بصح face à face ما يهضروش. انا مانيش عدوك باش تقولي عدويا. يا خويا يقولوا يسكت هذا. اسكت علينا يا صاحبي. رجل الشر هذايا. بيونا، كاين كاش comédienne ولا تغيري منها؟ Non، ما عنديش الغيره، والله العظيم ما عندي الغيره. يا راح تلعب على راحتك. والله العظيم اقسم براس ولادي ما عندي الغيره. يا خلاص. Au contraire، جبت des grandes comédiennes، هاي ورديه جبناها انا وديدي كريمو، كانت تخدم في السبيطار parce que عجبتنا. بلع فمك خلينا نعطيك. استديو sport fort fort والبالون راه يدور. نشكرك على الصراحة تاعك. واش مصراحه؟ بصح هي كاع كذب. مع الشيطان، مع الشيطان. واش مصراحه؟ خلاص، c'est bon يا ماما، على بالك اسمعي، استنى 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 استنى، مانيش نهضر معاك. تكذب هذه انا. استنى. هيا هيا لهيه، سلك روحي، انا سلك روحي قلت لك. خلاص دوك، علاش هكا؟ ايه، ولينا نكذبوا ولينا. ما تحشمش انت، صح؟ قدك هذه الناس ولا تكذب قدك. Bon، هيا ça y est. قدك. صحيح. هذه بيون، احنا كملنا. هاك. تعيش اختي، والله ما تنحيه، انا كملت ماشي على جال figure كيما هذه تروحي لنا انتيا. او سبحان الله العظيم، ما تحشمش نتايا، هادو صحاب المعرفة بيون. هيا يماك تشوفك في التلفزيون تحشم. استديو sport fort fort والبالون راه يدور. نعتذر مشاهدينا الكرام كما عودنا. استنى استنى استنى، stop. نعم. نعتذر على راح نتفاصيوها هذيك تاع اللي لا. ضربتها. لا لا لا، bien sûr. إيه. خلاص. نعم. ما بيونا. تعتذر ما والو. ما تتفاصى نعتذر. هذيك اللي رميت، ندمت، رميت عليه وندمت. Bien sûr, bien sûr. Parce que moi je suis pas une femme violente. من حقك. فوساني. من حقك. كذابه والدنيا وجيتي من السبيطار ومهبوله، il m'a traitée de tous les noms. انت راك كذبتي كاع، الصونات قريب تكسر ترتقد. انت ما تحبش تقعد حمراء هكذاك تبلوك، انت قبل ما تهضر عرفتك بلي. انا ما نكذبش، يعرفوني الناس كاع نكذب. قبل ما تهضر هذيك تولي تهضر هذيك. سيدنا رمضان دخل علينا، والله العظيم ولا كاش ما يعرفوا لا رمضان هالعباد هذا عرفوش. بيونا. واش يعرفوا هادوما في رمضان à part وشنو؟ À part les caméras cachées، واش يعرفوا هادو؟ Caméra cachée. La vache. استديو sport fort fort والبالون راه يدور. إي والله غير لعبوا لي قفازتي وشطارتي. حسن، واش نقول لكم الجمهور العزيز؟ صحة رمضانكم بالصحة والستر، وإن شاء الله يدخل بالخير ولهنا إن شاء الله ليكم ولوليداتكم. Je vous aime. سنيني autographe ال ballon من فضلك. D'accord. داريتيني يا اخي. اه. مازالوا. خلاص خلاص. لا لا، ما مش البالون اللي غلطك فيه.